السلام البنات، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. Alors في هاد la vidéo بغيت ن partager معكم شنو هما الحوايج اللي خديت، ومنها نيت تاخذوا فكرة بالنسبة للبنات اللي حايرين باقي ما عارفين شنو خصهم يشريو. المهم عندي هنا، alors جبت معايا هاد الباليزه هادي كما كتشوفوا، باقي واحد الباليزه اخرى، ديك الساعة نشوفوا هادي، من بعد نكملوا الباليزه الاخرى. المهم راه الباليزه شوية مرونة. Alors اول حاجة غادي نبداو بها هي الحوايج. المهم الباليزه شوية مرونة، ولكن انا غادي نجبد لكم داكشي وغادي نقادو، ديك الساعات ن partager. اول حاجة غادي نبدا بها هما هاد les produits هادو. المهم عندي هنا هاد الماسك هذا ديال la vitamine C ديال Garnier، عندي هنا des crèmes ديال اليدين. المهم بالنسبة لهذا الشيء ديال الميك اب اولا الروايح كتبقى عندكم حرية الاختيار. كاين اللي غتبغي تاخذ مكياج بزاف، كاين اللي غتبغي تاخذ روايح بزاف، كاين اللي غتبغي تاخذ les gels douche بزاف. داكشي كيبقى على حساب، غير هو حاولوا تاخذوا الحوايج اللي نتوما محتاجين لهم. يعني الا كانوا شي حوايج déjà عندكم ما كاين لاش انكم تبقاو تزيدوا وتكثروا من داكشي. عندي هنا هذه ريحه مع la crème ديالها. هذا صابون بالنسبة للناس اللي عندهم ال baignoire في الدار، هذا كيجي واعر، هو اللي كيطلق لكم داك الرغوه. وبالنسبة للبنات، الا بغيتو ندير لكم unboxing تقدروا تدخلوا الانستغرام ديالي، راه كنحط فيه ال reels، وان شاء الله ندير معكم ال unboxing ديال هادشي كامل. كيف ما كتشوفوا هادشي باقي كامل مسدود تقريبا، يلا هادي اللي حليتها، ولكن فنه صراحه. بالنسبة كاينه هادي palette ديال الميك اب، هادو هما ال shades اللي كيجيو فيها. هادي خديتها nude، كيعجبوني انا هاد الالوان الفاتحه. وكاينه هادي فيها ماسكارا و ايلاينر وعكر، كتجي فنه صراحة. بالنسبة للحوايج عندي هنايا، المهم انا غادي نحل لكم هذا الشيء دابا، غادي نوريه لكم. اول حاجة عندي هنا اول حاجة هاد الجلابه. المهم انا بالنسبة للجلابه خيطت غير وحده، خديت معاها هاد البليغة، المهم راه déjà لبستها مع البوشيطه ديالها. المهم انا الجلال درت غير وحده حيت ما كنلبسهمش. ثاني حاجة هي هاد القفطان هذا بالثوب ديال الكريب. شفتوا راه داكشي simple عادي صراحة. احسن حاجة هي تخيطي شي حاجة simple كتبقى تقدر تلبسيها في اي مناسبة وكتبقى لك ك démodاش دغيا. شفتوا هذا في ال rose بارد. عندي هنا قفطان اخر، هذا في الشيبي، خيطو بجوهره، جوهره مبره. ما عرفتش علاش في الكاميرا كيبان بحال هكا، كيبان غامق في الكاميرا، ما عرفتش علاش الصراحة كيبان في الكاميرا بحال هكا. المهم هو في الواقع كيبان هنا غامق بزاف في الكاميرا، ما عرفتش علاش. هذا مخيطو بالصم، شفتوا زوين صراحة، هذا اكثر قفطان عجبني. وكاين هذا القفطان هذا خيطو بالصاري، المهم هو déjà فيه هاد les détails زوين صراحة و simple. كما قلت لكم ما كاينش احسن من الحاجة اللي كتكون simple. شفتوا. واخر حاجة هي هاد التكشيطه هادي، شوفوا شحال زوينة هاد الثوب صراحة فن. كيجيو فيه جوج، كيجي هذا لي simple في ال rose، وكيجي معاه هذا اللي شفاف، وكيجي منبت كامل بالحجر. شفتوا فن صراحة. بالنسبة للسبيبطات والسكن، اول حاجة خديت هي هاد ال sac هذا خديته مع واحد الصنداله حتى هي على حساب التكشيطه. هذه هي الصنداله اللي خديت معاه. شفتوا ما كيجيش ال talon ديالها عالي بزاف. هي هاد الصبيبيط هذا ديال Michael Kors، شفتوا شحال فن صراحة. هذا اكثر صباط عجبني هو هذا. خديت ليه واحد البوشيطه simple، ها هي، شفتوا شحال فنه وجات معاه زوينة صراحة. هاد الصباط هذا، شفتوا شحال فن، وهذا هو الصويك ديالو. الحوايج ديال الدار، المهم بالنسبة للحوايج ديال الدار، داكشي كيبقى اختياري على حساب كل واحد وشنو كيعجبو يلبس، كل واحد وشنو كيعجبو يشري، كيبقى داكشي كما قلت لكم اختياري. المهم كاين عندكم اختيار ما بين هاد البيجامات هكا اللي كتكون شورت والفوق ديالو. المهم بيجامات en général، de nuit، داكشي كيبقى اختياري على حساب زعما كل وحده فيكم شنو غادي تبغي تشري. المهم هادشي كامل ديال بالنسبة للحوايج ديال الدار، هادشي كامل كيبقى اختياري على حساب كما قلت لكم، على حساب كل وحده وشنو غادي تبغي تشري. وصافي، هادشي اللي كاين. وحتى بالنسبة للذهب ولا المجوهرات، حتى هو كيبقى اختياري على حساب، يعني على حساب القدرة ديال كل واحد، وعلى حساب الشكل اللي غادي، وعلى حساب الاشكال اللي غادي يعجبوكم. المهم en général، الحاجة اللي خصكم ديروا في بالكم هو ماشي المهم انك تبقاي غير كتشري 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 كتشري، لا، خصك تعرفي شنو خصك تشري، وخصك تشري الحوايج اللي غادي تستافدي منهم، الحوايج اللي غادي يبقاو ليك، شي حاجة هكا زوينه. اما ديك قوة الشرايه زعما بلا فايده، من الاحسن انكم تحاولوا تجنبوها. وهادشي اللي كاين. كتبوا لي في les commentaires البنات اللي déjà شراو الدهاز، يبارطاجيو معنا الا كنت انا نسيت شي حاجه، يعطيونا، يزيدوا يعطيونا افكار. وما تنساوش ديروا abonner و like la vidéo.